السلام عليكم اختي، غنجاوبك على كتقولي بان الخدامات ما فيهم خير وما كيعقلوش على الجميل. انا واحد البنت اللي الوالدة ديالي، انا خدامه والوالدة ديالي مرضات، ضربات tension، يعني ما بقاتش كتحكم في يدها وفي رجلها، يدها ورجلها ما بقاوش كيزكاو، كيتعبوا بجوج. عيطوا لي الجيران قالوا لي اجي راه امك مريضه. مشيت خرجت من الخدمة ومشيت بالاذن ديال مالين الدار ديالي. مشيت لقيت امي كتبوجي، ديتها بعدا كاين عند الطبيب، ديتها عند طبيبة القلب، ديتها درت لها الراديو الراس، يعني كلشي فلوس. يعني قد ما كتهضري قد ما كتخلصي، قد ما كتهضري قد ما كتخلصي. رجعتها للدار، خرج لها الدم من نيوفها. عيطوا لي مالين الدار قالوا لي كيفاش دايرة الوالدة ديالك. لقاوني كنبكي كنقول لهم امي راه خرج لها الدم من النيف ديالها. ديتها في ميزكو ما شدوهاش ليا لان انا ما عنديش الرميد، ما عنديش la mutuelle، ما عندي والو. رجعنا جلسات في الدار، هي هذيك فاش خرج لها الدم من النيف ديالها. انا كنت كنبكي هذيك الساعة. عيطوا لي مالين الدار قالوا لي شنو كاين شنو كاين، قلت لهم راه الوالدة شنو كاين شنو كاين. قالوا لي غادي تهزيها وغادي ديها ال clinique. ديتها ال clinique، هما عطاوني السمية ديال واحد clinique كاين هنا قريب البركون. معليش وصلت تماك في ال clinique ما قبلوش باش يدخلوها ليا. انا ما عنديش هذيك الساعة، انا ما هزاش معايا مليون ديال الفرنك، ما هزاش معايا الفلوس، هزا معايا 120,000 ريال. يعني ما قبلوش، خصك تخلصي مليون للصرف باش يلا الوالدة ديالك تدخل. ماشي مشكل، دخلوا الناس اللي انا خدامه معاهم الله يجازيهم بخير. دخلات الوالدة دخلات كتعالج، مشيت انا كنجمع الفلوس، جمعت داكشي اللي كان خصني، الواجبات كاملة ديال ال clinique. جلسات الوالدة ديالي 4 ايام ولا 5 ايام في ال clinique في الانعاش. ما ننساش خير مالين الدار، وقفوا معايا، داروا معايا زوين. تعالجات امي شوية، خرجات مشات للدار، ديتها للدار، خرجوا لها الترويض، خرجوا لها الدويات، هانتوما عارفين الدويات شحال تيديروا ديال. المهم ما عليناش. من بعد هذاك الوقت كامل الوالدة ديالي صافي ولات شوية لاباس كلشي. وهادشي كله انا كنخدم في الليل وكنضل في النهار جالسة حدا امي في ال clinique. معليش الله يجازيهم بخير هاد الناس وقفوا معايا، داروا معايا زوين. يعني انا ماشي نكارت الخير ولا شي وحده ما كتسواش ولا، بالعكس ملي امي ولات لاباس عاوتاني رجعت الخدمة ديالي، رجعت باش نستمر في الخدمة ديالي. حيت هذيك الساعة فاش كانت الوالدة مرضات وليت كنجي وكنمشي كنخدم في الليل وكنمشي في النهار. من بعد ملي ولات شوية لاباس رجعت الخدمة ديالي باش نشد ال service ديالي مقاد، نبدا نخدم في النهار ونمشي في الليل. واحد النهار هذوك الناس عارضين على النساب ديالهم باش يجيو يتغداو عندهم. قلت لها الوالدة ديالي، قلت لها امي راه انا غادي نمشي، راه حيت ماني نضطر عارضين على نسابهم وخاصني ندير الكسكس وهذا وهذا. شنو قالت لي؟ قالت لي سيري بنتي انتي، قالت لي سيري بنتي هذوك الناس فيهم الخير، وقفوا معاك وما خلاو ما داروا معاك، ما ترداش في وجههم، سيري صايبي لهم الكسكس واجي، الا ما جيتيش مع 3:30 ديال النهار ما شتيني ما شتك. قلت لها امي الا ما نمشيش غنبقى معاك، حيت انا حاسه بشي حاجة غادي توقع مورايا. قالت لي لا سيري، قالت لي لا سيري يا بنتي واجي، سيري صاوبي الكسكس واجي. جيت هذاك الغدا صايبتو، ما عرفتش هذاك الغدا كيفاش درت باش صايبتو، يعني كنصاوب في هذاك الغدا والتليفونات لحقاش امي خليت معاها جارتي، طلبت جارتي باش تبقى معاها حتى نعاود نرجع. ملي وصلت 2:30 كتعيط ليا الجارة تتقول لي الوالدة ديالك تزاد عليها الحال. مشيت كنجري صوبت حطيت للناس الغدا، هزاتني بنت مول الدار وصلتني حتى لفين ساكنة. دخلت لقيت امي كتحتضر، لقيتها لقيت الوالدة ديالي كتوفى. شديت ليها في ايديها خرجتها الروح. واش هذا ماشي جميل؟ هذا ماشي خير؟ يعني راه كيف كديري فيا الخير راه كدير فيك الخير. يعني انا خليت الوالدة ديالي كتحتضر جيت باش وماشي جيت حيت انا بغيت نجي، انا كنت بغيت نبقى مع امي، ولكن هي الله يرحمها قالت لي لا سيري سيري سيري، الناس وقفوا معاك وساندوك وكل شيء، سيري انتيا ما ترديش في وجههم، سيري ولكن اجي عندي مع 3:30، الا ما جيتيش مع 3:30 ما شتيني ما شتك. ماشي حرام لا تهضري بحال هكا وتقولي هاد القضية ديال صافي ما كاينش، تقولي بينا كنكذبوا وتنقولوا راه كنتحجوا بالموت، كنقولوا فلان مات فلان ما ماتش، حيت الموت كاين اختي، حيت اليوم عندي وغدا عندك، حيت ما يمكنش غادي نلحق وغادي نكذب وغادي نقول راه امي كتموت ولا با كيموت وهي ماشي بصح. حشومه وعار باش تقولي هاد الهضرة هادي. الله يسمح ليك لاله، هادشي اللي غنقول لك، الله يسمح ليك.